السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتنا قناة سوق السيارات في الجزائر. اليوم الجمعة، نتمنى منكم الاشتراك في القناة ومشاهدة الفيديو حتى النهاية، ونتمنى منكم عدم التقديم في الفيديو، ونتمنى من الله عز وجل أن يرفع عنا هذا الوباء والبلاء. خوتي، ادعمونا باشتراك ولايك للفيديو وتفعيل الجرس ومشاركة الفيديو وتفعيل الجرس ليصلك كل ما هو جديد. من يريد شراء سيارة أو بيع سيارة يتواصل معي عبر حسابي في الانستغرام أو يترك لي تعليق أسفل الفيديو. آراؤكم تهمنا، أتمنى منكم التعليق على الفيديو ومن هو مهتم بأي سيارة رقم هاتف صاحبها في الفيديو. وهذه بعض الصور التي شاهدتموها للسيارات التي سنعرضها عليكم. وننتقل إلى أول سيارة في الفيديو. عندنا هذه سيارة جراتوال موديل هافال H5 سنة 2012. هذه يا خوتي مانيال، لابوت دي فيتيس مانيال، ديزل، كليماتيزور، فيها طوا، ABS ESP، رادار، ديريكسيو أسيستي، ترافيزور إلكتريك، جونت ألياج، فيتر إلكتريك. هذه يا خوتي السعر 150 مليون. السعر نتاعها 150 مليون. رقم الهاتف 07 80 35 49 49. عندنا هذه سيارة شيفرولي كروز اني 2014. هذه كوبي يا خوتي، لابوت دو فيتيس مانيال، سير غاز. هذه ماشي حوالي 16700 بمحرك 1.6 بويسونس فيسكال 18. لا كولور بلونش. هذه يا خوتي بالنسبة للسعر 150. هذه متواجدة في سيدي بلعباس سونطر. رقم الهاتف 06 55 33 83 لمهتم خوتي يتصل بصاحب السيارة. عندنا خوتي هذه السيارة سيزيكي ألتو سنة 2012، إيسونس، لابوت دو فيتيس مانيال، ماشي حوالي 97 ألف بمحرك 1.0 بويسونس فيسكال 4. لاكولور تاعها بلو. هذه متواجدة في أم البواقي سونطر. هذه يا خوتي بالنسبة للسعر أو يقول مولاها حوالي 65. رقم الهاتف 06 75 14 85 لمهتم يتصل بصاحب السيارة. عندنا هذه السيارة فولكسفاغن بولو سنة 2000. لا كولور فير. هذه قلنا ديزل، لابوت دو فيتيس مانيال، ماشي حوالي 526000 بمحرك 1.9 بويسونس فيسكال 5. لا كولور قلنا فير بمحرك 1.9 سامبل صبيغة ما فيهاش. هذه متواجدة في تيرت سونتر. السعر هذه 55 مليون. رقم الهاتف 07 94 62 56 37. اللي مهتم خوتي يتصل بصاحب السيارة. عندنا هذه سيارة تشيري كيو سنة 2013، إيسونس، لابوت دو فيتيس مانيال، ماشي حوالي 156 ألف بمحرك 1.1 بويسونس فيسكال 4. لا كولور تاعها جري. هذه سيارة تشيري كيو. بالنسبة للسعر هذه 57 مليون. رقم الهاتف 07 72 42 46 01. هذه متواجدة في عين السار الجلفة. مارك دو فاتير يونداي إديس اني 2019، لابوت دو فيتيس مانيال بمحرك 1.2 إيسونس، ماشي حوالي 25 ألف بويسونس فيسكال 4. لا كولور تاعها جري. هذه متواجدة في باتنا سونتر. السعر هذه 195 مليون. رقم الهاتف 05 58 70 29 21. اللي مهتم خوتي يتصل بصاحب السيارة. عندنا هذه السيارة تويوتا كورولا اني 2004، لابوت دو فيتيس مانيال بمحرك 2.0 إيسونس، ماشي حوالي 525 ألف بويسونس فيسكال 5. لا كولور بلانش. هذه
هذه خوتي متواجدة في حاسي خليفة. حاسي خليفة، هذه السعر 64 مليون. رقم الهاتف 06 64 87 32 78. اليوم مهتم خوتي تغسل بصاحب السيارة. مارك دو فواتير، هذه سيارة جيري كيو اني 2015. كيلومتراج 70 ألف. موتور مبلومبي 10/10. كات بنو نوفو، مغلفة ومفرشة، كليما، شوفاج، مارش، كلش مارش. هذه متواجدة في معسكر سونتر. هذه طالب فيها 85 مليون مولاها. رقم الهاتف 07 74 79 20 29. اللي مهتم يتصل بصاحب السيارة. عندنا هذه السيارة كيا كرانس اني 2008. بمحرك لابوات دو فيتاس، هذه مانيال، ماشي حوالي 460 ألف. بمحرك 2.0 إيسونس. بويسونس فيسكال 15. بالنسبة للون هذه زرقاء فونسي بزاف أخوتي. هذه موتور سيسبونسي ما شاء الله. هو يقول مولها لاباس بها. هذه متواجدة في الدويرة، ألجي، الجزائر العاصمة. هذه السعر نتاعها 85 مليون. رقم الهاتف 07 91 06 74 47. اللي مهتم يتصل بصاحب السيارة. عندنا هذه السيارة شيفرولي سبارك اني 2008. بمحرك 1.1 إيسونس. ماشي حوالي 390 ألف. لابوات دو فيتاس مانيال. بويسونس فيسكال 4. لا كولور تاع هذه جري كما راكم تشوفوها في الصور. هذه يا خوتي متواجدة في لغواط فيل. هذه السعر 65 مليون. رقم الهاتف 06 65 46 48 27. اللي مهتم خوتي يتصل بصاحب السيارة. عندنا هذه مارك دو فواتير بيجو تي بي اني 2012. لابوات دو فيتاس مانيال، بمحرك 1.4 ديزل. قلنا لابوات دو فيتاس مانيال، بويسونس فيسكال 4. لا كولور تاعها نوار. هذه يقول مولها ما فيهاش معاود. كذلك ما فيهاش صبيغة. هذه يا خوتي متواجدة في بسكرة. رقم الهاتف 06 71 97 96 81. اللي مهتم يتصل بصاحب. مارك دو فواتور هيونداي سانتا في اني 2010. لابوات دو فيتاس مانيال، بمحرك 2.5 ديزل، ماشي حوالي 349 ألف. بويسونس فيسكال 10. بالنسبة للون نتاعها هذه يا خوتي جري. هذه متواجدة في غرداية سونتر. رقم الهاتف 06 69 31 46 42. اللي مهتم يتصل بصاحب السيارة. مارك دو فواتير سوزوكي ألتو اني 2006. لابوات دو فيتاس مانيال، بمحرك 1.1 إيسونس. ماشي حوالي 270 ألف. لابوات دو فيتاس مانيال، بويسونس فيسكال 4. لا كولور بلو. هذه متواجدة في بليدة سونتر. هذه بالنسبة للسعر أخوتي 43 مليون طالب مولاها. اللي مهتم يتصل بصاحب السيارة. عندنا خوتي هذه السيارة حمراء اللون. سنة 2016. إيسونس، ماشي حوالي 140 ألف. لابوات دو فيتاس مانيال، بمحرك 1.8. بويسونس فيسكال 18. اللون نتاعها أحمر طبعا. هذه متواجدة في عين صالح. تم دراسة بأقصى الجنوب أخوتي اللي حاب يروح لتم دراسة. بالنسبة للسعر هذه 115 مليون. رقم الهاتف 06 68 86 54 69. اللي مهتم يتصل بصاحب السيارة. عندنا هذه سيارة أوكتافيا سكودا سنة 2017. بمحرك 2.0 ديزل اني 2017، ماشي حوالي 84 ألف. لابوت دو فيتاس مانيال، بويسونس فيسكال 43. اللون نتاعها هادي نوار. زيرو روتوش. هادي بالنسبة للسعر خاوتي عطاولو 278 مليون ونص. هذه متواجدة في البويراء.
رقم الهاتف 07 95 36 95 92. اللي مهتم يتصل بصاحب السيارة.